بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دونك اليوم غنتكلمو على لي بواط دو ديالوغ. لي بواط دو ديالوغ هما دي بتيت فونيتر كيخرجوا ليا باش تكون واحد لانتراكسيون مع لوتيليزاتور. الوغ حنا ديجا تكلمنا على اليرت، فنجي ندير واحد اليرت غير باش نذكر بها. اليرت وسط لا فونكسيون اليرت كندير لو ميساج اللي بغيتو افيشي في ديك لا بواط دو ديالوغ. فمثلا درت Bonjour, cher utilisateur. كنصبرو باش يبقى في السيت ديالي. اذا الا درت كونترول اس الا اونغيستريت كتلاحظوا خرجت ليا هاد لا بواط دو ديالوغ اللي كتقول ليا بونجور شير utilisateur. الميساج اللي درت ليه هنايا كوم بارامتر بغيت افيشي ليا في هاد لا بواط دو ديالوغ. اذا اون بواط دو ديالوغ دو تيب اليرت كتافيشي ليا لو ميساج اللي داير كوم بارامتر وكدير لي ان بوطون اوكي كنكليكي عليه فيها كنخرج انا. اذا هذه الاولى. الدوزيام كاينه برومبت وهذا النوع هذا كيافيشي لك اون زون دو تكست فين تكتب. فالا قلت لي مثلا اونطري فوتر نو كومونتي هادي اونغيستريت لاحظتوا خرجت ليا اون بواط دو ديالوغ اونطري فوتر نو وكيتسناني ندخل ليه الاسم ديالي هنا اوكي وكنسل جوج ديال لي بوطون. ايوا وفين غنحط هاد لا فالور اللي غتندخل هنايا بامكاني نحطها في اون فاريابل. فالا درت هنا كنسل وجيت هنا ودرت var non ايغال وجيت من بعد بغيت افيشي ليه واحد لا بواط دو ديالوغ كتقول ليه بونجور فلان. ها انت دخلتي الاسم ديالك انا غنخرج لك بونجور فلان. اذا باغي نخرج لي ان ميساج فغنستعمل اليرت. اذا غندير هنا اليرت بونجور نو ندير شويه د ليسباس هنا باش ما يتسقمش ليا. اونغيستري لاحظوا كيطلب مني ندخل ليه الاسم. فلما غندخل ليه فوزي وندير اوكي غيافيشي ليا بونجور فوزي. يعني لما كليكيت على اوكي من بعد ما خرجت ليا هاد لا بواط دو ديالوغ اللي فيها ديك لا زون دو تكست شد ليا لا فالور اللي دخلتيه وخزنها ليا في هاد لو نون هذا ومن بعد افيشيتها بون اليرت عاديه. انا مزيان. اذا جيت هنا واكتواليزيت وما دخلت ليه والو درت كنسل شتي بونجور نول. علاش؟ لان هاد لا بواط دو ديالوغ هادي ما رجعت ليا حتى اسم. فهاد لا فاريابل نو فيها نول خاويه فافيشا ليا بونجور نول. الا بغيت نحل هاد المشكل غنجي ندير هنا اون كونديسيون غندير if non différent de nul عاد افيشي ليا هادي اونغيستري. لاحظوا الا درت كنسل دابا ما افيشا ليا والو. علاش؟ حيت هاد الكونديسيون هادي ما متحققاش فما تخرج افيشا ليا هاد لا بواط دو ديالوغ. انا نعاود ناكتواليزي الكود. لاحظوا دابا الا دخلت ان نو فوزي ودرت اوكي فافيشا ليا بونجور فوزي. علاش؟ لان هاد الكونديسيون متحققه. فوزي راه ديفيرون دو نول. لا فاريابل نو راه فيها اون فالور. اذا هذا النوع الثاني ديال لي بواط دو ديالوغ وهاد برومبت نحيدهم دابا وندوز للنوع الثالث. النوع الثالث هو confirm. فعندي confirm voulez-vous vraiment quitter la page ولا غا كيتي باش ما ينزلش ليا انا السطر. voulez-vous vraiment quitter واش بصح باغي تخرج. هذه هي فاش كنستعملو كونفيغ بزاف. الا بغيتي تخرج من واحد الصفحه فكيخرج لك واحد لابواط كتقول واش متاكد انك باغي تخرج. فاذا اونغيستريت لاحظتوا خرجت ليا اون بواط دو ديالوغ فيها جوج ديال لي شوا. واش بصح باغي تغادر اوكي ما باغيش تغادر كنسل. وهاد لا فونكسيون كونفيغ كترجع لي اون فالور بوليان. فاذا بغيت نخزنها كنخزنها في اون فاريابل نسميها كيتي ايغال. ولا بغيت نافيشي هاد كيتي شنو فيها فغندير اليرت كيتي اونغيستري. الا درت اوكي لاحظتوا ترو. نعاود اكتواليزي. الا درت كنسل فولس. اذا هاد لا فونكسيون كونفيرم كترجع ليا دو فالور يا اما ترو يا اما فولس بناء على ان بوطون علاش كليكيتي. واش كليكيتي على اوكي
غترجع لك ترو. واش كليكيتي على كنسل غترجع لك فولس. اذا الخلاصه كاينين ثلاثه ديال لي بواط دو ديالوج. كاينه لا بواط دو ديالوج اليرت، وهذه كتافيشي ليا ان ميساج مع لو بوطون اوكي. كاينه لا بواط دو ديالوج برومبت، هذه كتافيشي ليا اون زون دو تكست كندخل فيها ان تكست وبامكاني نخزنو في اون فاريابل باش نخدم به. كاينه لا بواط دو ديالوج كونفيرم واللي كتافيشي ليا جوج ديال لي بوطون اوكي وكنسل. الا كليكيتي على اوكي راه هاد كونفيرم كترجع لك لا فالور ترو. الا كليكيتي على كنسل فهاد كونفيرم كترجع لك لا فالور فولس. اذا هادي كنديروها الا باغي تعطي الاختيار ليوتيزاتور ما بين جوج د الحوايج، واش باغي تغادر ما باغيش تغادر، واش مسموح نصيفطوا لك دي زيميل ولا ما مسموحش. هنا فين كنستعملوا هاد لا بواط دو ديالوج كونفيرم. اذا كنتمنى لي بواط دو ديالوج يكونوا واضحين، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم ورحمه الله.